بونجور ميز امي ومرحبا بكم في قناة اكسبير ليكول دو في. غادي نقدم لكم في درس اليوم اللي هو الدرس الرابع في النيتي 1 au niveau 1 la conjugaison du verbe du premier groupe au présent de l'indicatif أو تصريف أفعال المجموعة الأولى في المضارع. اخترت لكم زوج ديال الأفعال كيف كتشوفوا معايا في الشاشة. كاين لو فيرب بارلي et le verbe s'appeler. Le verbe parler كيعني يتكلم و le verbe s'appeler كيعني يسمى. علاش le verbe s'appeler et parler أفعال ديال المجموعة الأولى أو لا ce sont du verbe du premier groupe. حيت la terminaison à l'infinitif se termine en ER أو نهاية ديالهم في صيغة المصدر l'infinitif هو المصدر كتنتهي ب ER وحتى les terminaisons sont régulières أو النهايات ديالهم منظمة ولكن يقدر يكون كاين واحد الاختلاف بحال لو فيرب سابلي عنده اختلاف في طريقة الكتابة. كاينين أفعال في لو بروميير جروب ولا المجموعة الأولى اللي ما كيكونوش مسبقين بحتى شي حاجة كيكونوا عاديين وسهلين بحال بارلي وكاين أفعال اللي كتكون مسبوقة مثلا بسو بحال سو بريزونتي أو في المثال ديالنا هنايا سابلي. علاش وسابلي كيتعتبر فيرب برونومينال او لا فعل انعكاسي يعني الفعل الاساسي في الانفينيتيف كيكون مسبق بسو يعني سو عاد الفعل او لا لو فيرب. سابلي الحقيقه ديالو هي سو ابلي وحيد تلقاو دو فويل اللي هما او و ا كنحذفوا او بحال في اللغه العربيه كنقولوا اذا التقى ساكنان فاحذف ما سبق. هنا حذفنا او حيت هي اللي سبقت ا وكنعوضوها بابوستروف. انتبهوا معايا دابا على كيفيه النطق وحتى على لي تيرمينيزون وغادي نبداو على بروميير بيرسون نو ديرون اولا بالنسبه للشخص الاول مفرد كنقولوا جو مابيل. بالنسبه لثاني شخص مفرد كنقولوا tu t'appelles. À la troisième personne singulier ولا بالنسبة لثالث شخص مفرد غائب كنقولوا il s'appelle, elle s'appelle ولا on s'appelle. بالنسبة للشخص الأول في الجمع ولا la première personne plurielle كنقولوا nous nous appelons. بالنسبة لثاني شخص في الجمع ولا la deuxième personne plurielle كنقولوا vous vous appelez. بالنسبة لل troisième personne plurielle il s'appelle ولا elle s'appelle. كيف كتشوفوا معايا كنعتمد انني نقول الهضره بالفرنسيه وكنقولش كتعني بالعربيه باش حتى نتوما تتعلموا تتعودوا على الفرنسيه وفي نفس الوقت يعني كتكونوا عارفين المعنى ديالها. اذا لاحظتوا معايا في لو فيرب سابولي كاين واحد الموديفيكاسيون فيه ولا كاين واحد الاختلاف فيه. في اول وثاني وثالث شخص مفرد يعني في جو و tu و elle و elle و on كنكتبوا لو فيرب سابلي بدوبل ال يعني كنعدلوا جوج ديال الات وفي نو و فو كنديروا غير واحد ال واحده. غادي نعاود لكم بطريقه النطق ديال لو فيرب سابلي. je m'appelle, tu t'appelles, il s'appelle, elle s'appelle, on s'appelle, nous nous appelons, vous vous appelez, il s'appelle ou elle s'appelle. ودابا غادي ندوزو لو فيرب بارلي. هذا فعل ساهل وغادي نبداو باول شخص مفرد او لا بروميير بيرسون سينغولير اللي هو je parle. La deuxième personne singulière ou la ثاني شخص مفرد كنقولوا tu parles. À la troisième personne singulière ou la ثالث شخص مفرد غائب كنقولوا il parle ولا elle parle. في أول شخص في المجموع في الجمع كنقولوا nous nous parlons ولا dans la deuxième personne plurielle كنقولوا vous parlez. À la troisième personne pluriel ولا ثالث
شخص مجموع كنقولو il parle ولا elle parle. الا لاحظتوا معايا هنايا لو فيرب بارلي ما حدث عليه حتى شي تغير، ماشي بحال سابلي. parler يعني je ou tu ou elle بحال nous ou vous elle، يعني ما زدنا لا دوزل ما نقصنا واحد ال، بقى هو. ودابا غادي ننتقلوا للتيرمينيزون ديال لو فيرب، يعني لي تيرمينيزون ديال les verbes du premier groupe au présent de l'indicatif. هما هادو ملي كتشوفوا معايا في الشاشه. كيف كنعدلوا؟ هذه هي القاعده. كيف كنعدلوا؟ كنجيبوا جو لو فيرب à l'infinitif كنحطوه وكنحيدوا له او ار، وكنديروا لي تيرمينيزون اللي كتمشاو مع كل بيرسون. مثلا جو كتمشى معها او، كنديروا جو و لو فيرب كنحيدوا له او ار وكنديروا له او. tu كنديروا tu ولو فيرب على انفينيتيف كنحيدوا له او ار، كنشوفوا لي تيرمينيزون اللي كتمشى مع tu اللي هي او اس كنديروها، كنديروا tu parles يعني parle في لا فان ديالو او اس. كذلك بالنسبه للتروازيام بيرسون سينغولير كتمشى معها او، كنجيبوا لو فيرب على انفينيتيف كنحيدوا له او ار وكنديروا له على فان ديالو او. بالنسبه لنو كاين الافعال اللي كتمشى معاهم او ان اس، وكاين الافعال اللي كتمشى معاهم او ان اس، وغالبا او ان اس. في هذه الحاله هذه غادي نقدم لكم في درس ان شاء الله مقبل، غادي نفسر لكم. فو كتمشى معها او زد، يعني كنجيبوا لو فيرب كنديروا فو كنديروا لو فيرب كنحيدوا لو او ار وكنديروا لو او زد و اكسيتيرا. عندي واحد ملاحظه اخرى، او ان تي في المجموع ولا في البلوريال كتقرا بحال او، يعني ما كنقولوش il parlent، كنقولوا il parle. كان هذا هو درس اليوم، وما تنساوش ديروا جيم القناه وتبارطاجيوها مع اصحابكم، وديروا ابوني وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد.